السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جايه لكم النهارده بحاجة بإذن الله هتساعد ناس كتيرة جدا. في ناس كتير مهما كان سنهم صغيرين أو كبار عندهم 90 أو 100 سنة بيحصل لهم مشكلة شهيرة اسمها تآكل المفاصل. هي المشكلة المسؤولة عن تآكل مفصل الفخذ أو مفصل الرزغ أو مفصل الركبة اللي احنا بنسميها يعني خشونة الركبة. اللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل ان المفصل من كتر الاحتكاك الغضاريف بتتاكل، فبيكون المفصل ملتصق بالمفصل. المفروض ربنا خالق كل مفصل ما بين التاني، المفصل والتاني حاجه عامله زي المخده كده. المخده دي اللي هي الغضروف لما بيتاكل بيحصل احتكاك مباشر ما بين المفصل والمفصل، المفصل العلوي والمفصل السفلي، فبيحصل تآكل. نتيجه الاحتكاك بيحصل تآكل. التآكل ده هو اللي بيؤدي للخشونه. فلما بنروح لاي دكتور بيكون عنده حل من 3 ملهمش رابع. تمام؟ اول حل ان هو يحقن كورتيزون، وده حل مؤقت وحل مضر جدا بالجسم. تاني حاجه بيحقن كولاجين، ودي فقاعه كده ملهاش اي اساس من الصحه ولا الفايده. او بيعمل عمليه شديده وصعبه جدا اسمها تغيير مفصل، وعمر ما المفصل بيرجع زي ما كان، لان المفصل بتاع اللي ربنا خلقك بيه عمره ما هيكون زي المفصل اللي هيتغير. ولكن في حل من الطبيعة، حل ربنا خلقه لنا، حل من الصحراء. البدو، اخواتنا البدو هم اول ناس اكتشفوا هذا الاكتشاف، الا وهو صوف الغنم الطبيعي. صوف الغنم النظيف الطبيعي، الغنم اللي بيرعوا في الصحراء اللي بياكلوا اكل نظيف، مش الغنم اللي بيرعوا هنا عندنا في الشوارع. صوف الغنم الطبيعي اللي بيرعوا على اكل الصحراء، الاعشاب بتاعت الصحراء. صوف الغنم يا جماعة بيتميز بحاجة مش موجودة في أي صوف تاني، ألا وهي إن هو بيعمل حاجة اسمها بوزيتيف انرجي أو طاقة موجبة. الطاقة الموجبة دي بتعمل في جسمنا حاجة سبحان الخلاق اسمها استدعاء الخلايا العاملة في الجسم. احنا عندنا نوعين من الخلايا العاملة، نوع هادم ونوع بناء. النوع الهادم هو النوع اللي بياكل الخلايا الميتة في الجزء، يعني لو هنتكلم في العظم او المفصل بتاكل الخلايا الميتة بتاع المفصل اللي المفروض يتغير، المفصل اللي حصل فيه خشونة، والخلايا التانية بتعيد بناء المفصل تاني. فمهما كان سنك، مهما كانت حالتك، بإذن الله شفاء تام، مش تسكين، لا شفاء تام. ده بيحصل ازاي؟ بيحصل بخطوتين لا ثالث لهما. اول خطوة ان انا بدهن الجزء المصاب بزيت ريلاكس، بدهنه وبدلك، وبعد كده برتدي المشد الصوف اللي من الاصواف الاغنام الطبيعيه اللي بقول لكم عليها، اللي جايه من وسط الصحراء، مش من اي حته تانية. الحاجات دي يا جماعه معموله لنا مخصوص. تمام؟ احنا متوفر عندنا حاليا المفصل او المشد بتاع مفصل الايد، الريست الكامل اللي هو ده شكله بيتلبس كده، وما شاء الله بصوا واصل لحد هنا، واصل لحد هنا بالظبط، ده الحد بتاعه. تمام؟ بيعالج لي المشكله بتاعت مفصل الرزغ ومفاصل الاصابع اللي بتبوظ مننا من تنظيف البيت، من غسيل المواعين، من شغل البيت، وكمان من استخدام الموبايل. تمام؟ وعندنا نوعين من الركبه عشان الناس اللي بتشتكي من خشونه الركبه. الركبه الاكس او دبل اكس لارج، والركبه الوسط على حسب وزنك ومحيط ركبتك. دي بتلبس من وزن ودي بتلبس من وزن، وهنزل لكم شرح اكتر عن المقاسات والاوزان وازاي تاخدي الركبه المناسبه ليكي. تمام؟ طبعا متوفر الركبه، يعني ركبه يمين وركبه شمال على حسب انت الاصابه عندك ركبتين ولا ركبه واحده. سنك ما بيحددش كفاءه العلاج خالص، مهما كان سنك ومهما كانت حالتك. حتى لو انت كنت داخله بالفعل لا قدر الله تعملي عمليه تغيير مفصل، انا بقول لك استمري 3 شهور على العلاج ده، وهتيجي تشكريني تقولي لي وفرتي لي فلوس عمليه، وفرتي لي مجهود نفسي وبدني. العمليه مش سهله خالص. هستنى رايكم فيه، وبجد حاجه لا غنى عنها. انا عن نفسي مش هقلقه، لان انا يعني على طول مفاصل ايدي تعبانه من كتر الشغل على الموبايل. شكرا ليكم، باي باي.